دابا لي فيغور d'amplification. في الكلمة امبليفيكاسيون كاين لو فيرب Amplifie. امبليفي. شنو هي امبليفي؟ انك كتامبليفي شي تضخم شي حاجة حاجة توسعها شي يعني حاجة كتضخم اه. من الحجم ديال ديال واحد ديال شي الحاجة. حاجة. غادي نشوفو ربعة، نشوفو هاد الجوج، كاينة ليبيربول وكاينة لينوميراسيون. ليبيربول قرا لي التعريف ديالها. Consiste à exagérer, à amplifier la réalité pour donner plus de force aux propos. شنو هي اكزاجيري؟ المبالغة كتزيد في شي حاجة. اكزاجيري بمعنى كتبالغ في هاد الحاجة، كتبالغ. فهمتي؟ عطيني شي الفيرب شنو الفيرب ديال او اكزاجيري. اكزاجيري وهو لو فيرب امبليفيي. امبليفيي اللي منو جات هاد الكلمة ديال امبليفيكاسيون. مزيان، عطيني شي جملة فيها الاكزاجيراسيون. مثلا انت كتبالغ في شي حاجة. Je vole pour aller à l'école. بالدارجة. كنطير باش نمشي كنطير باش نمشي للخدمة. زيد. المدرسة. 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 شي حاجة أخرى. إلا كنتي مثلا شي واحد صاحبك تعطل عليك مثلا، شنو كتقول له؟ عام باش تجي من الصباح وانا كنساينك. مزيان. شوف عندي هاد ليكزومبل هذا اللي ديما كنقولو، مثلا جو مور دو سواف بمعنى كنموت بالعطش. يعني انت راه ما كتموتش بالعطش، يعني راه غير زدتي بالغتي شويه باش تقصد باللي راك وصلتي لواحد الدرجه كبيره ديال العطش. الثانيه جي اون مونتاني ديكزيرسيس. جي اون مونتاني ديكزيرسيس بمعنى عندي بزاف، عندي جبل ديال التمارين. بزاف فوالا، عندي بزاف ديال التمارين. دابا نشوفو لي نوميراسيون التعريف ديالها. Énumérer des éléments pour donner une impression de grande quantité ou pour insister sur un aspect. énumérer بمعنى شنو كتعطي beaucoup de éléments اللي هما successifs، يعني كتعدد بزاف ديال الاشياء. بحال ليكزومبل اللي عندي هنايا des liquides rouges, jaunes, verts, bruns de toutes les nuances. هاد بغان فير جون روج كاملين ديال الليكيد بمعنى، فهمتي؟ ها وحده جوج ثلاثة. دونك هنايا شنو درت؟ جينومير هاد لي كولور ديال لي ليكيد، يعني عددت لي كولور ديال هاد لي ليكيد. بحال مثلا غالبا شي مرات كنساليوها بديك اي في الاخر. كتقول مثلا كتقول je suis parti au marché, j'ai acheté les bananes, les cerises, les fruits et les légumes. هاد العمليه ديال التسلسل كتسمى لينوميراسيون. صافي. تشوف شي جمله غادا هكا بالفواصل مثلا كتسمى انوميراسيون. ولكن انا ما درتيش ايه، انا ما درناهاش، ماشي مشكل. كاينه هاد دوت لي نيونس هي الكتاب، شي مره ماشي ضروري تكون فهمتي. صافي نفهموا من هاد الجوج، مبالغه ولينوميراسيون تعداد. دابا شوفوا هاد الجوج هادو. كاين عندي لانافور، عندي لا غراداسيون. لانافور يلا قرا لي التعريف ديال لانافور. une succession d'éléments ordonnés de manière croissante ou décroissante. مزيان. سكسيسيون ديال لاحظ في الكلمه ديال غراداسيون كاينه الكلمه ديال غراد. شنو هي غراد؟ كتعطي شي غرادات كيما كنعرفوا حنا مثلا غراد شي حاجه طالعه في النيفو بحال هكا، يعني الدرجات. غراداسيون بحالها بحال انوميراسيون. شنو الانوميراسيون؟ هي التعداد. كتعدد. اذا الا كان داك التعداد غادي بشكل اللي هو كرواسون تصاعدي او لا ديكرواسون تنازلي. يقدر يكون عندي تعداد اللي هو تصاعدي او لا تعداد اللي هو تنازلي. فاش كيكون داك لينوميراسيون اللي هي كرواسونط او لا ديكرواسونط هي اللي كتسمى غراداسيون. شوف مثلا ليكزومبل va court vol innovonge. شوف هنايا عندي va court vol هي انوميراسيون. دابا درنا اي واخا بلا اي مثلا ما كاينش، كاينه va court vol ياك سير جري طير. كي كتلاحظ داك الشيء غادي متسلسل بحال قلتي واحد جوج ثلاثة، بحال قلتي واحد في النيفو الاول النيفو الثاني النيفو الثالث. اذا فاش كنحس بلي كاين هذا النيفو هذا العمليه كتسمى غراداسيون. حتى كون قلبتها مثلا قلت له طير جري سير هبطتي حتى هي كتسمى غراداسيون. فوالا حتى هي كتسمى غراداسيون ولكن ديكرواسونط تسمى ديكرواسونط في هذه الحاله. شوف هي انوميراسيون va court vol ولكن كنحسوا فيها النيفو
هاد العملية كتسمى غراداسيون. Gradation. صافي. Ah. l'anaphore. Oui. Une répétition en début des phrases de proposition ou de vers. مزيان. شنو هي une Répétition. répétition. En كيفاش début des répétition phrases. Répétition بحال هكا كتعاود. كتعاود. Mm. l'anaphore هي تكرار، تكرار. ولكن ماشي داك التكرار ماشي داك التكرار Mm. اللي لا فائدة منه. شوف هنايا الكلمة اللي عندي، قرا لي toujours هاد aimer, toujours souffrir, toujours mourir. فوالا. دائما كنبغيو دائما كنسوفريو بحال كنعانيو دائما كنموتو. يعني فين هي الكلمة اللي كتانافوريزا هنايا؟ toujours توجور توجور توجور. toujours. فهمتي؟ ما خصناش نخلطها مع ديك لا ريبيتيسيون ديال التكرار. باش كتقول لشي واحد فيان هي هادي راه ريبيتيسيون عادية ماشي انافور. ولكن الا قلتي له مثلا فيان اسي-توا فيان مونجي، هنايا كتولي لا ناف انافور، حيت هاد توجور مشات مع ايمي، مع هاد توجور souffrir. مشات مع سوفريغ، وهاد توجور مشات مع موريغ. mourir. هاد العملية ديال التكرار كتسمى لانافور. لا ناف مثلا شي مرات كنقولوها غير بإل وما كنحسوش بها، كتكون بزاف il est parti il est venu il va acheter il لا فهمتي؟ ناف كتسمى لانافور. لانافور عقل عليها باش بهادي répétition. ريبيتيسيون. مفهومين دابا؟ Si. يلا لابليكاسيون ليكزيرسيس. سير الجملة الأولى، عطينا الجملة الأولى نتاعي. أنا غير بشوية باش ما يعطيش الصوت. يلا الجملة الأولى. elle est touchée, elle est blessée, elle est morte. l'anaphore elle كتعاود elle. مزيان. كاينة توشي. لانافور. l'anaphore. مزيان. ديال إل. وشنو كاين آخر؟ شنو كاين عاوتاني؟ زيد راه فيها جوج. جوج elle est touchée, elle est blessée. تقاس تجرح مات. تقاس جرح سميتو كاينه ديك هي هادي. كرواسون ولي شنو سميتها؟ بالتزايد هكا سميتها غراداسيون. غراداسيون. دونك هادي كاينة فيها الغرادا غراداسيون او ميم طون فيها إل اللي هي إل اللي فيها انافور. انافور. داكوغ. دونك غراداسيون بالنسبة للمعنى غادي في غراداسيون. غراداسيون. وي زيد الثانية. ان بروي ا ريفيي ان بروي ا ريفيي واحد صداع فيق واحد الميت. كتقول مثلا مم. الصداع كيفيق الأموات. اموات. مبالغه كاينه امبليفيكاسيون. لا قلتيها بالعربية واش؟ زدتي فيه لي اكزاجيري. اكزاجيراسيون. شنو سميناها؟ ليكزاجيراسيون. شنو شنو سميناها؟ سمينا حنا؟ لانافور. لا ماشي ما عقلتش عليه. ايبر ايبر لا ما عقلتش. ايبربول. هيبربول. المبالغة هي الهيبربول. صافي. المبالغة هي الهيبربول. نسيتو. لأن انت عرفتي يعني مثلا كتقول هاد الصوت هذا كيفيق الأموات. مبالغه. يعني راه ولكن خصني نعرف لي هيبربول. فوالا خصك تكون عارف بلي راه ايبربول. حتى بالدارجة يمكن لك كتقول لصاحبك واه اش هاد الهضرة سي ايبربوليك صاحبي زدتي هادشي. فيه. يعني زيد فيه. فهمتي؟ زيد. Vous me faites priser, ce qui me déshonore. Vous me faites haïr, ce que mon âme adore. Vous me faites répandre un sang. هنا راه باينة بلا ما تفهم المعنى راه باين شنو كاين. شنو كاين. فو مو فيت كتعاود بزاف. فوالا شنو دونك سميها؟ واحد هما اللي نسيت اصاحبي على هذاك ديال المشكل. اسمع لا كتعاود كخوا Vous me faites. كتعاود لا ريبيتيسيون. ولا الريبيتيسيون كاينه ريبيتيسيون هنا كاينة ريبيتيسيون. ولكن كل ريبيتيسيون عندها واحد نوفيل بريديكا. إذا هنايا شنو غادي نسميوها؟ ماشي ما سميناش ريبيتيسيون. ملي قلت لك زعما كاينه ريبيتيسيون ديال هادي. ريبيتيسيون. برافو. ولكن وين السمية اللي طارت لك من البال؟ ديالهم أنا كمل. انا لانا لانافور. أنا كنبغي نقولهم واش كنخمم غلط. عادي قولها ونصحوها ماشي مشكل. انا فوق نسيتو مع صاحبي. يلا عطيني الآخر.
ouvrir la fenêtre, on cuit dans cette chambre. بحال الشرجم كنطيبو في هاد الشومبر هادي. كنطيبو اون كوي ماشي لا كنطيبو ماشي كوير اون كوي حنا كنطيبو حنا كنطيب ايوي كنطيبو في الشومبر هادي. ماشي حنا اللي ماشي كنطيبو شي حاجه حنا كنطيبو في هاد الشومبر شنو قلت لك انا اون كوي دون كنطيبو في هاد الشومبر حنا كنطيبو بلا ديك اون قلت لك زعما كنطيبو بلا ما نقول حنا لا ماشي كنطيبو شي حاجه حنا اللي كنطيبو حنا فهمتي حنا كنطيبو اون كوي مثلا الصاد ولا بغينا حنا كنطيبو اون كوي كتكمل السي او دي اون كوي كيلكو شوز دون سيت شومبر شي حاجه شنو كنكويو شنو كنطيبو شنو كنطيبو يلا كتقول مثلا حلوا الشرجم راه حنا كنطيبو في هذا البيت شنو بغيتي تقصد بهذا كاينه شنو بغيتي تقصد شنو غنفهم مثلا زعما رانا الصاد كاين في الشومبر هادي دونك كاينه ليبربول اللي فيها ليكزاجي ليكزاجيراسيون مزيان دونك هنايا عندي ليكزاجيراسيون اللي اولا كنسميوها ليبربول صافي مفهومين هذا صافي سالا الضرب صافي سير واخير يلا حتى الحصه الجايه غادي نبداو لو رومان جديد اللي هو لو ديرنيي جور دان كوندان لو ديرنيي جور دان كوندان اخر نهار الواحد الميت دان كوندا معدوم كاين شي حاجه ان كونداني يعني شي واحد اللي محكوم عليه بالاعدام هذا محكوم عليه بالاعدام كونداني صافي